وهسه وصلنا لأهم فقرة بميوزيكانا بالنسبة إلي، هي فقرة نجم الأسبوع. نجمنا اليوم فنان عراقي شاب أثبت نفسه بجدارة، قدم أغاني جدا مهمة على الساحة الفنية العراقية، وهو فنان ما زال مستمر بمسيرته الرائعة، لؤي نانا. هذا الفنان الشاب العراقي، نروح نسمع أغنيته ومن بعدها نعود إلى فقرة ميوزيكانا أكيد. وهسه وصلنا لفقرة ميوزيكانا كيك. نجمنا نجم الأسبوع الفنان لؤي نانا قدم لنا كيك طريقة الفيديو مثل هذا الفيديو اللي هسه تشوفوني بيه. نروح نشوف هاي الفقرة ونعود. الجمهور الكريم، اهلا وسهلا بكم. ان شاء الله راح تتابعون جديدي عن طريق قناة دجله، برنامج ميوزيكانا. اخر اعمالي هي اغنية وقعت بشده، من الحان الفنان علي صابر وكلمات الشاعر فراس الحبيب، وتصوير واخراج سوران علي شريف. وان شاء الله راح تنال اعجابكم ورضاكم. اخوكم الفنان لؤي نانا.